انت بس ايش عم تحاول تحكي بس؟ مش عارف صراحة. I've never been asked this question before. مرحبا شباب والصبايا. احنا اليوم بمدرستي عشان الويكند دائما عندي طقس زفت فما بقدرش اصور، بس اليوم رح نحكي عن الاعدام فانبسطوا. فانت بتدعمي الاعدام يكون بالاردن؟ أنا برأيي إنه هذا بيعتمد حسب الجرائم اللي بيكون فيها المجرمين. إذا كان بيستاهل الإعدام، إذا بيشوف القاضي إنه هو بيستاهل الإعدام، إذا ليش لا؟ الصراحة بالنسبة للإعدام يعني الحياة ما حدا بيقدر يسلب هاي إلا غير اللي أعطاه هاي الحياة، فهذا هو رأيي. الإعدام هو يعني إشي أعتقد لازم يكون موجود في حال إنه الشخص أنهى حياة شخص آخر وحرمه من الوجود على هاي الأرض، إنه الله الوحيد اللي له الحق إنه يأخذ حياة شخص. أنت كإنسان ما لك أي حق تأخذه، فأنا بعتقد إنه الإعدام هي أفضل وسيلة إنه نعاقب هيك شخص. أنا بدعم الإعدام لأن برأيي إنه هو بضع زي حاجز أو بيعمل رادع للناس إنها ترتكب نفس الأغلاط اللي ارتكبها من غيرها. أنا ضد الإعدام. ليش؟ عشان كل حدا بيستاهل فرص جديدة عشان يصير عنده زي حدا إجا وقتل واحد بتروح تقتله. زي كيف منطق هذا؟ يعني حدا ارتكب جريمة، أنت بترتكب جريمة عشان تحاسبه. زي هلا ثاني سؤال، هلا هو إشي أخلاقي الإعدام برأيك؟ يعني لا انه لا، عشان كل انسان بيستحق فرص يعني اخرى، ودائما في يعني يمكن في ناس بيقدروا نحللهم ونشوف الاسباب اللي هم بيسووا فيها الاشياء اللي بيسووها، بس في اشياء اظن انه تستاهل انه ينعدم اللي بيسويها. تمام، فأنت برأيك هذا إشي أخلاقي؟ أكيد. في ناس بيحكوا إنه الحكومة ما إلها الحق تاخذ حياة شخص ثاني، إيش ردك لهذا الموضوع؟ أنا برأيي إنه في قانون، والقانون هو اللي بيحدد إنه مين كيف ومتى يتاخذ حياة شخص معين بناء طبعا على الأفعال اللي هو قام بها. فإنه القانون هو اللي بيحدد إنه سيتم إعدام الشخص أو إما إنه يتم الإعفاء عنه أو سجنه. هلا من أي ناحية عم نشوفها؟ يعني الإعدام من ناحية المقتول وعائلته هي بالنسبة لهم شيء يعني شرفي وأخلاقي، أما بالنسبة للي يعني قتل هو عملة أصل ما كان فيها أخلاق من الأول، فيعني ما أظن إنه لا هي أخلاقيا لا مو أخلاقيا. بس بجرائم زي الإرهاب أنا definitely 100% مع الإعدام، ومع الجرائم القتل العمد خصوصا ما يكون ما في سبب للجريمة. أنا كمان مع الإعدام. ممكن يكون اقتداء بالمثل إنه ما تعمل الغلط اللي عمله غيرك، أو ممكن يصير معك مشكلة. هلا بس هلا ثالث سؤال، هلا من فهمك للدين الإسلامي أو من معرفتك، وتقدر تجاوب إنك ما بتعرفه مش متأكد، بس من فهمك ومع معرفتك الدين الإسلامي بيسمح للإعدام؟ صراحة أنا مش مسلم فما بديش أفتي ولا بديش أحكي إشي إنه غير صحيح. الإسلام بشرع الإعدام بس مش معناه إنه أنا يعني بآمن بالإعدام. بشكل عام الحدود أو العقوبات الشديدة في الإسلام إلها علاقة بالمجتمع ككل، اللي بتمس أمن المجتمع ككل. فمثلا في عنا عقوبة اللي بيسموه اللي قطاع الطرق. الحاكم ممكن عبر القضاء طبعا ممكن يأمر بقتلهم. ليش؟ لأنه مثلا هذا الشخص وهذا الإنسان بيكون اعتدى على الأمن المجتمعي ككل. في
في آية أظن أو حديث بيحكي إنه القاتل يقتل أو اليد باليد، إشي زي هيك. بس إشي زي أظن هيك. إنه ما أظن، عشان الثأر عندنا ممنوع بالدين، فيعني ما أظن هذا أظن نوع من الثأر يعني، حتى لو إنها حق وعدالة. بس إذا ما بعرف إذا السعودية بتقدمها نفس الشيء، ما بعرف.